سياتي بي على C'est une banque accessible. بنكة متفتحة. La confiance totale. Transparence. متطورة. بنكة هذه في ما سلمش فيها. بنكة عندها. C'est une banque de proximité. وهذا علاش اختاروا ATB. بالنسبة للسكن توا صعب برشا بالنسبة les jeunes. فما offre زادت عملته البنك نتاعي. بابا خذا دار على ادخار الخير، ما حسيناش الكريدي نتاعو، معناها style واخد كريدي ومش تعملوا مش تخلصوا خاطر يربحوا برشا في ال taux d'intérêt وفي ال financement. عندي ولدي حليت له ادخار الخير، حتى كي جاي يجري في دار ما حارش. Épargne الخير يربحني في ال taux d'intérêt. انا الحلم نتاعي في حياتي يعني نعمل دار، نبني دار وكل شيء. Je prends l'exemple de ma mère qu'elle a réalisé son rêve اللي هو نجمت تشري دار على طريق ادخار الخير avec des intérêts raisonnables. الحكاية كانت مجهمه عليا برشا من الاول، donc هما سهلوا لي برشا الحكاية. ب épargne الخير mes parents ما تعبوش برشا في الكريدي، ما تعبوش برشا في l'intérêt. مع épargne الخير وكل شيء نجمت نحقق الحلم نتاعي باش نبني دار. ATB.